السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم في لا ديرنيير بارتي ديال اولا لا ديرنيير اكسرسيس عفوا في ليكزامان اللي كنشرح دابا. دونك ليكزرسيس 3 كيهضر لنا على لي فراكسيون راسيونيل. سي بون. دونك exercice 3 soit n appartient à une étoile يعني n différent de 0 et la fraction rationnelle f de r de x. C'est bon. Il est égal à r de x, donc les coefficients dans r. Il est égal à c, donc peut-être les coefficients dans c. Et l'ensemble est défini par f de x fraction rationnelle. La rationnelle هي اللي فيهم الكسر واحد البولينوم p على واحد البولينوم q. مزيان. f de x égale x6 plus x5 sur x plus 1 facteur x au carré plus 1 le tout à la puissance n. وكملاحظه الله يجزيكم بخير اتونسيون نديرو بتيت اكس. هنا راه سا مارش با، تما كنهضروا على لي فونكسيون. مزيان. هنا لي فراكسيون ولا لي بولينوم كنديرو اكس غران اكس. دونك قال لك كالكولي بروميير كيسيون. il dit que calculer en utilisant la division euclidienne de x à la puissance 5 par x au carré plus 1 le tout à la puissance 2 les coefficients هنا نساو او les coefficients a b c d e f de l'égalité suivant. x أس 5 قال لك خصك تكتبها لي على هذا الشكل وتقول لي a شحال كيساوي b شحال كيساوي c الى اخره. سي بون. يعني x أس 5 سيغ اولا قلنا نحاولوا نحسبوا بعدا هذه x باش نديروا لا ديفيزيون كليزيان هذه ما سا مارش با، خصنا نحسبوها au carré égale combien. هذه متطابقة هامة ليدونتيتي روماركابل نيميرو 1. نيميرو 1 اشنو كتقول لنا؟ نديرها لكم هنايا a plus b au carré est égal à a au carré plus 2ab plus b au carré. المهم هادي راه عرفتوها باينة، مي دي رابيل كيكونوا مزيانين الا كنديروهم مزيان. دونك هادي راه x أس 2 أس 2 plus 2 x au carré fois 1 plus 1 au carré qui est égal à x à la puissance 4 plus 2 à la puissance x au carré plus 1. دابا مزيان. دابا الا قال لك كالكولي لا ديفيزيون كليديان x أس 5 بار سا مارش. غادي نجيو غادي نديرو x أس 5 سور لا ديفيزيون كليديان كتكتب على هذا الشكل زائد 2 x أس 2 بلس 1. دابا شنو كنقولو x أس 5 x أس 4 باردون فاش غنضربها باش تعطينا x أس 5 هنا فيه 4 يكفي نضربو في x باش نجمعو لي بويسونس 4 زائد 1 هي 5 يعني x هنا x فوا سا هي x أس 5 plus 2 à la puissance x à la puissance 3 plus x. C'est bon. كنديرو هكا وكنديرو عند سي موان سا موان سا سي زيرو. هنا ما فيهش à la puissance 3 يعني زيرو موان سا سي موان 2 x à la puissance 3. وعاوتاني هنا راه فيه شوف 0 x أس 4 زائد 0 x أس 3 زائد 0 x أس 2 زائد 0 x زائد 0. يعني هاد 0 هادي دابا 0 x أس 4 بلا ما نديروها. x أس 3 مع هادي يعني 0 موان 2 هي موان 2 x أس 3 وعاوتاني أس 2 ما كاينش يعني 0 و x هنا 0 موان x هي موان x. مزيان. دونك وهنا ما يمكنش مازال نحسبو لانه هاد لا ديفيزيون كلها شنو كتقول لك؟ هذا هو لوغيست ياك لوغيست ولوغيست لو دوغري ديالو الدوغري ديال لوغيست خص يكون اصغر قطعه من هنا مثلا نسميوها هي بي دو اكس الدوغري ديال بي. مزيان. وهنا راه الدوغري هنا كيساوي لنا 3 وهنا 4. هذا الشيء راه مفيريفي يعني ما يمكنش نزيدو. علاش ما يمكنش نزيدو؟ نعطيكم واحد الجيستيفيكاسيون اخر يعني واحد الاستفسار اخر. هنا واش 3 ياك فاش غنضربو اكس أس 4 باش تعطيني اكس أس 3 غادي نضربو في اكس أس ناقص 1. هنا دخلنا عاوتاني لي بويسونس موان 1 هنا ما كاينينش. مزيان. يعني حنا كنخدمو دابا في لي بويسونس بوزيتيف اكس أس 2 اكس أس 3 حنا دخلنا موان 1 يعني امبوسيبل صافي كنحبسو هنا. دونك اشنو غادي نقولو؟ اكس أس 5 اكس أس 5 ايكال سا فوا سا بلس لو ريست يعني هذا في هذا بلس لو ريست. سي بون. دونك هنا اكس أس 4 زائد 2 اكس أس 2 زائد 1 مضروب فوا اكس بلس موان 2 اكس أس 3 موان اكس. ياك هادي شنو هي؟ هادي هي هاديك اللي
رفعناها أس 2 اللي هي إكس أو كاري بلس 2 بلس 1 باردون أو كاري فوا إكس. ها إكس سي بون. موان شوفوا هادي دابا راه استخرجناها، ها هي. الله أكبر. هادي ها هي ومع هذا. دونك هنا مزيان. اشنو بقى لينا دابا؟ بقى لينا إكس أس 2 زائد 1. خصنا نخرجوه من هنا باش إلا عملنا هنا ب2 هنا غيكون فيه 1 على 2، يعني خصنا نديرو شي حوايج اللي المهم هنا نحاولو نديرو هكا ناقص إكس ياك. حيدنا غير الأقواس. هادي رجعناها أس 2 افيك إكس. هادي درنا سامبل مزيان. إكس أس 2 يعني كتساوي إكس أس 2. هادي شوف 2 إكس أس 3 ناقص، باش خصنا نعملو ب2 وما يكونش هنا 1 على 2، يعني خصنا نديرو 2 إكس. اشنو خصنا نزيدو ولا اشنو خصنا نقصو؟ حنا عندنا هنا ناقص إكس، هنا ناقص 2 إكس، يعني خصنا نزيدو 1 إكس باش هادي كاملها تعطينا ناقص إكس. هادي كاملها راه هي ناقص إكس. زدنا ونقصنا مزيان. دونك إكس عاملة إكس أس 2 زائد 1 لو تو أو كاري ناقص. دابا راه نعمرو ب2 إكس ياك. عامل شحال غيبقى لينا هنا؟ هي إكس أس 2 لأنه إكس في إكس هي إكس أس 2 يعني أس 3 وناقص 2 ها هي. هنا زائد 1 مزيان زائد إكس. دابا كيما كتلاحظوا هادي راه ممكن نكتبوها على هاد الشكل باش تبان لكم. 1 إكس زائد 0 فوا إكس أس 2 زائد 1 على كل أس 2 ناقص أو بيان زائد ناقص 2 إكس زائد 0 إكس أس 2 زائد 1 زائد 1 إكس بلس 0. وراه هذه هي دابا اللي عطانا الأستاذ. ها هي هذه هي أ إكس بلس بي فاكتور إكس أس 2 زائد 1 على كل أس 2 بلس سي إكس بلس دي فاكتور إكس كاري بلس 1 بلس أو إف أو إكس بلس إف. دو لي كويفيسيون شنو هما؟ عندك أ بي. أ هي 1 بي هي 0 إي سي دي سي هي موان 2 و دي هي 0 إي أو إف أو هي 1 إف هي 0. دونك كنتمنى تفهمو وراه هادشي سامبل ما فيهش شي حاجه اللي صعيبه مزيان. دابا نحاولو نديرو لا دوزيام كيسيون. شنو كيقول لك؟ if du x est-il sous la forme réduite dans R. شنو هي لا فورم réduite؟ الفوق والتحت يعني البولينوم كي en haut et la polynôme qui est en bas. Donc le numérateur et le dénominateur خص يكونوا premier entre eux. la polynôme الأولى هي x أس 6 زائد 5 et la polynôme الثانية هي x plus 1 facteur x au carré plus 1 tout à la puissance n. واش هادو sont premier entre eux ولا لا؟ إلا كانوا premier donc il est sous la forme réduite donc R de x. Non premiers ne sont pas de la forme sous la forme réduite dans R. C'est bon. مزيان. دونك هنا شنو غادي نقول الاخوان؟ كما كتلاحظوا هنا اولا قلنا شوف قلنا x à la puissance 6 x à la puissance 5 égal شوف égal combien. إلا عملنا هنا ب x à la puissance 5 شحال غيبقى لينا؟ غيبقى لينا x plus 1 ياك. سي بون. ها هي x 6 à la puissance 6 x à la puissance 5 مزيان. شوفوا ليا لتحت واش فيه x plus 1. هذه شنو غتعطينا؟ بلي انه x plus 1 divise x à la puissance 6 plus x à la puissance 5 et عندنا x plus 1 x au carré plus 1 à la puissance n. هذه حتى هي راه كتعطينا بلي انه x plus 1 divise هذه كاملها x plus 1 x au carré plus 1 à la puissance n. شوفوا هذه دابا هذا البولينوم مع هذا البولينوم كيقسمهم واحد x plus 1 و x plus 1. واش بروميي اونتر او ولا لا؟ الا قلت لك كوم اكزومبل قلت لك شوف جوج و ثلاثة هاد الثلاثة ما كيقسموا القاسم المشترك الأكبر ما بين هادو اي ان. دونك جوج
et 3 égale à 1. ou là هذه حتى هي راه بي جي سي دي 2 et 3 مزيان. الا قلت لك مثلا جوج et 4 مزيان، هذا راه كيعطينا بأنه جوج يقسم جوج، وهنا حتى هو جوج يقسم 4. يعني كاين واحد القاسم مشترك الأكبر من غير واحد اللي هو جوج. دونك بي جي سي دي 2 et 4 égale 2 différent de 1 implique que quoi 2 et 4 ne sont pas premiers entre eux. مزيان. نفس الشيء بالنسبة لهنا، هذا شنو كتعطينا؟ دونك le PGCD, le plus grand commun division, PGCD de x à la puissance θ plus x à la puissance 5, virgule, وهذه égale à x plus 1, différent de le polynôme 1. يعني différent de 1, alors x à la puissance 5, x à la puissance 6 plus x à la puissance 5 et le polynôme x plus 1 facteur x au carré plus 1 à la puissance n ne sont pas premiers entre eux. يعني ماشي أوليان بينهما. دو ملي ماشي أوليان f de x اشنو غادي نقولو؟ دو f de x n'est pas sous la forme réduite. كون كانوا premier entre eux يعني égal à 1. Donc غادي نقولو il est son f de x est sous la forme réduite dans r de x. هذا هو الجواب ديال هذا السؤال. كنت يعني كيبان ليا ساهل، ما فيه شي يعني شي حاجه اللي صعيبه. دونك ننتقلوا دابا لا كيسيون 3. قال لك décomposer en éléments simples f de x dans r de x pour n égale à 1 pour n égale à 2 et pour n supérieur égale à 3. مزيان. غادي نحاولوا نديرو pour n égale à 1. شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نعوضو هذه ب 1. قلنا f de x est égal à x à la puissance 6 plus x à la puissance 5 sur quoi? x plus 1 facteur x à la puissance 2 plus 1. هنا n غادي نعوضوه بواحد اللي هي، وهنا غادي نحاولوا نعملوه ب x à la puissance 5. x à la puissance 5 عامل لي x à la puissance 1 x plus 1 باردون. يعني التعمير راه ساهل، يعني راه غيبان لكم مزيان. x 6 plus x 5 مزيان. هنا شنو فيه x plus 1 فاكتور x au carré plus 1. هنا راه بإمكاننا نديرو هكا، نختزلو بهذه. شنو غيبقى لينا؟ x 5 على x 2 زائد 1 مزيان. وهاد x 5 راه حسبناها مزيان، راه حسبناها الإخوان. فينا هي؟ ها هي. نحاول نكتبها هنا باش نعقلو عليها مزيان. x 5 égale à, pardon, x facteur x au carré plus 1 à la puissance 2 moins 2x x au carré plus 1 plus x. هذه هي دابا x أس 5 ديالنا ياك. نحاولوا نعقلوا عليها دابا باش نبقاو نستعملوها. دونك غادي نحاولوا نعوضوها ياك، نعوضوها بهنايا. هي x فاكتور x au carré plus 1 au carré. يعني شوف كنصيحة، يعني إلا مشى ليك السؤال الأول هادشي مشى مزيان، لأنه هاد إكس أس 5 هي اللي غادي تستعمل هنا. مازال السؤال الثاني غتجاوب عليه أبار من السؤال الأول و3 و4، ولكن إلا جاوبتي على هذا غلط يعني راه مشى ليك 3 و4 ياك. المهم غير كفكرة وكملاحظة. دونك موان 2 إكس هي فاكتور إكس أو كاري بلس 1 بلس إكس سور إكس أو كاري بلس 1. أشنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو نقسمو الكسر، هنا نقسموه هنا نقسموه. إيكال à combien? X facteur x au carré plus 1 à la puissance 2 sur x au carré plus 1 moins, pardon,
هنا لو سين موان، هنا موان 2 x sur فاكتور باردون sur x au carré plus 1 plus x sur x au carré plus 1. هنا المقام ديما غيكون بحال بحال وقسمنا الكسر، هذا بوحدو هذا بوحدو هذا بوحدو. مزيان. شنو بان لكم هنايا؟ ممكن نختزلو بواحد هنا وهذا غيمشي لينا. دونك اشنو غيبقى لينا؟ x فاكتور x au carré plus 1، لانه هذا والاثنين غيمشي لنا غير مع واحد، لانه هذا راه واحد ياك. هذا غيمشي غيبقى لنا موان 2 x بلس x هذا سور x au carré plus 1. هذه راه مزيان إليمون سامبل، لانه الدوغري ديال هذه سوبيريور ستريكتومون ا الدوغري ديال الفوق. مزيان. هذه دابا بور ان ايكال 1، نمشيو دابا بور ان ايكال 3 2 باردون. بور ان ايكال 2 ها هي بور ان ايكال 2. On a f de x est égal même chose x plus 5 sur x plus 1 x au carré plus 1 à la puissance 2. غادي نعوضو n بجوج ها هي كي تيغال نفس الشيء même chose. هنا غادي نعملو x à la puissance 5 x plus 1 x au carré plus 1 à la puissance 2. نفس الشيء هنا غادي تمشي لنا x plus 1. علاش غنحصلو هنا x أس 5 sur x au carré plus 1 le tout au carré. دونك هذه غادي نحاولوا نعوضوها عاوتاني بداك الشيء اللي لقينا في لا كيسيون 1 اللي هي x فاكتور x au carré plus 1 moins 2x فاكتور x au carré plus 1 هنا راه au carré plus x sur plus 1 au carré. سي بون. اشنو غادي نديرو عاوتاني الاخوان؟ نحاولوا نقسموا الكسر ياك. هي x كيبان لكم مزيان x عامل ل x أس 2 زائد 1 لو تو او كاري سور x au carré plus 1 لو تو او كاري موان 2x فاكتور x au carré plus 1 sur x au carré plus 1 le tout au carré moins plus pardon x sur x au carré plus 1 le tout au carré. هنا راه غادي نختزلو، هنا غادي نختزلو غير بواحد، هذا غيمشيو غيبقى لنا واحد لتحت. دونك هنا غيبقى لنا x moins 2x sur x au carré plus 1 plus x sur x au carré plus 1 au carré. هذا راه partie entière، هذا élément simple donc c'est bien. مزيان. دونك غادي نحاولو نديرو بور ان ايكال 3 بور ان سوبيريور ماشي ايكال، يعني لوكا جينيرال بور ان سوبيريور ايكال 3 pardon. On a f de x est égal à x أس 6 plus x أس 5 ياك sur x plus 1 x au carré plus 1 à la puissance n. هذه راه نفس الشيء غادي نعملوها عاوتاني ب x أس 5. راه داك الشيء علاش قال لك حسب لي x أس 5 في الاول، يعني راه غادي تستعملو اي سؤال كيتعطاك في الامتحان راه ماشي غير هكاك وانما غادي تستعملو x plus 1 x plus 1 عامل ل x أس 2 زائد 1 على puissance n. بيان سور ما غاديش نعوضو بثلاثة n هادي غيمشي. المهم حنا خصك دير في بالك بلي انه راه سوبيريور على ان. سي بون. من 3 4 5 6 لوكا جينيرال غيبقى لينا x أس 5 سور x أس 2 بلس 1 لو تو بويسونس ان. x أس 5 غادي نعوضوها بلا فالور اللي لقيناها في لا بروميير كيسيون، يعني x فاكتور x أس 2 بلس 1 لو تو او كاري موان 2x x أس 2 بلس 1 بلس x سور x au carré plus 1 le tout à la puissance n. غادي نحاولوا le tout à la puissance n. مزيان. غادي نحاولوا نقسموا الكسره. دونك ايغال x عامل ل x أس 2 plus 1 à la puissance 2 moins sur pardon x au carré plus 1 le tout à la puissance n moins نحاولوا نحيدو هذا moins 2x facteur x au carré plus 1 sur x au carré plus 1 à la puissance n moins ou bien plus x sur x au carré plus 1 à la puissance n. مزيان. اشنو كاين هنا الاخوان؟ هنا عندك اسيدي الى عندك مثلا a أس 2 sur a à la puissance n اشنو كتعطينا؟ دونك 1 غادي نحاولوا نجيبو هذا لهنا، يعني a à la puissance n moins جوج. منين جبنا هذه؟ راه هي هذه دابا راه هي
1 sur a à la puissance n. إلا جبنا هذا لتحت غيولي a moins 2 ياك، اللي هي 1 sur a، وكنجمعو هنا n plus moins 2 اللي هي 1 sur a n moins 2. راه من جاتها. دونك نفس الشيء، عندنا واحد العدد ولا واحد البولينوم بحال والأسين مختلفين، يعني غادي نجيبوها هادي لهنا مزيان لتحت. دونك غتولي x sur x à la puissance n plus 1 n moins n ناقص جوج، اولا الا جبنا هادي الفوق غتولي جوج ناقص n، ولكن لا، حنا خصنا نجيبو هادي لهنا لتحت فاش بغيناها ماشي الفوق، لانه ليليمون سامبل خص تكون الدوغري ديال هنا كبر من هنا. سي بون. ناقص 2 x نفس الشيء هنا x جوج 2 بلس 1 n موان شنو هنا فيها شنو فيه واحد، ناقص اولا بلس هنا راه صافي هي هذيك. دونك هذا هو ليليمون سامبل ديالنا، كنتمنى تفهموا. دونك بالنسبه ل كاتريام كيسيون اشنو قال لك؟ قال لك دوني لا بارتي اونتيير دو لا فراكسيون راسيونيل ou bien بحال لا فراكسيون راسيونيل if du x dont r pour n égale à 1 pour n égale à 2 et pour n supérieur ou égal à 3. La partie entière de f de x dont r de x est اولا كاين pour n égale à 1 وكاين pour n égale à 2 وكاين pour n supérieur ou égal à 3 et شنو هي et لا بارتي اونتيير هي اللي ما كيكونش فيها الكسر ياك. pour n égale à 1 ها هي، باردون ماشي هنا، pour n égale à 1 لا بارتي اونتيير هي هذه، هي اللي ما كيكونش فيها الكسره، هذه فيها الكسر، دونك هذه هي لا بارتي اونتيير ما كيكونش فيها الكسره، سامبل يتين بولينوم ما فيهاش الكسر. دونك شنو غادي نديرو هنا؟ دونك لا بارتي اونتيير سي هي x فاكتور x au carré بلس 1 موان 2 x. مزيان. ها الاولى هذه ما فيهاش الكسر. نمشيو دابا بور ان ايكال 2 بور ان ايكال 2 نشوفوا واش كاينه شي بولينوم اللي ما فيهاش الكسر. هذه فيها الكسر، هذه فيها الكسر، هي هذه x et le polynôme x. سي بون. pour n égale supérieur égal à 3 واش كاينه شي بولينوم هنا ما فيهاش الكسر؟ هادو كاملين فيهم الكسر. دونك اش من بولينوم نول، هذه راه كتسمى بولينوم بولينوم نول ياك، ماشي زيرو، ما تنطقوش زيرو، بولينوم نول حيت خدامين هنا في البولينوم. دونك هذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو، كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وما تنساوش يعني تشجعوا القناه ان شاء الله يعني باش تموتيفيونا يعني بالدعم ديالكم، باللي جيم، باللي زابوني الى اخره. كنحاولوا اولا كنحاول انا مزيان باش ندير واحد المجهود نقدم لكم شي حاجه اللي غتنفعكم ان شاء الله واللي نفعتني. دونك هادشي اللي كان باش ما نطولش عليكم، كنتمنى لكم التوفيق، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.